رحتي لماما وانتي عندك 17 سنة قلت لها أنا اتجوزت. كانوا مش عارفين. لا ما كانوش عارفين صح. أمك لطمت. لطمت بالروسي. فبقت مصرية. جبتي منين الشجاعة أنك انتي تاخدي خطوة زي دي؟ أولاً عيلة مفعوصة عندها 17 سنة. تاخد القرار من نفسها كده وتروح وتتجوز. يعني حتى 18 ما عندكيش بطاقة. معرفش عملتها ازاي. ما مش عارف. في بصي في مواقف كده ساعات بعملها انا نفسي بستغرب عارفه هو انا عملت كده ازاي وامتى وفين. انا بستغربني وليه انا بستغربني فعلا. حصل يعني. كان رد فعل اشرف اخوكي ايه؟ هو اكيد كلهم كانوا بيوصوني انا مختله عقليا اصلا يعني فما حدش كان فاهم. بس واضح ان انا دايماً اللي في دماغي بعمله صح بقى غلط مش مهم يعني. عنيدة. عنيدة آه. كان بينك وبين جوزك الأولاني كم سنة؟ تقريباً 10 سنين. يعني أنتي اتجوزتي بعد وفاة والدك تقريباً على طول بست شهور أو أقل. كنتي بتدوري على بديل على صورة ولا على شعور بالأمان؟ إحساسي ساعتها ما أعرفش زي أي واحدة هبلة بتحب أكيد يعني. وإحساسك دلوقتي؟ إحساسي دلوقتي برضو أكيد كنت هبلة يعني. إحساسي بالاتنين متغير. أكيد هبلة يعني. أنا لو بنتي دلوقتي جات لي مثلا عندها 17 سنة وقالت لي عايزة أتجوز هيحصل لك إيه؟ ما أعرفش. ولو جات قالت لك أنا اتجوزت يا ماما؟ مش عارف. ما أعرفش هعمل إيه ساعتها. هتقولي أنا هتعرف على العريس أو يمكن أكون عارفاه ساعتها بقى ما أعرفش. هتعرف مجبرة. هتحطيني قدام الأمر الواقع يعني. استمر جوازك 9 سنين وطلعتي بأحلى ولدين كريم ويوسف. ندمانة على إيه في المرحلة دي؟ ولا حاجة. ما بصي كل فترة بيبقى ليها جنونها. فترة المجنونة الحلوة. بصراحة أحلى حاجة جات لي في الدنيا يعني. جوازة من غير ما تقولي لأهلك قلنا صغيرة وطايشة. تيجي في تاني جوازة تشوفيه وتقرري إنك تتجوزي في 4 أيام. يفرق إيه حب الطيش عن حب النضج؟ مش فارق حاجة خالص. هي قلة عقل في الاتنين. في الاتنين ما كانش. لا مش فارقة. أنا دايماً بصي بقول اسمه ونصيب. وبعدين يعني ناس ممكن تفضل مع بعض سنين ولسه بيدرسوا بعض. عندي كذا حد من صحابي كان جوازة تانية بالنسبة لهم ففضلوا 2 3 4 مخطوبين عشان يتأكدوا إن هي ده إن فعلاً الخطوة دي هي دي الصح. اتجوز شوية واتطلق. الجواز بالذات ملوش كتالوج يعني. هي بطيخة. هتطلع قرعة يا تطلع حمرا. جوازك انت بالذات ملوش كتالوج. لا خالص. بطختينك طلعوا قرع ليه؟ الموسم يمكن كان غلط. كان محتاج يستوي شوية. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت ما تخليش حاجة تفوتك.